على بالكم راني عاقل الفيلم الاول اللي داروه لنا تاع الهنوده تاع جانيتو، داروه لنا على الجمعة مو صلاة الجمعة، امام غير هو من المنبر طلقوا الفيلم. عبالك الفيلم حنا واحد من الناس تما حيدا 3 jours على جانيتو. عبالك الهنوده اللي خلعوني، الهنوده بكري قليات normal، حنا نصغلو جوج سوايع قليات وتتفرج عادي، acteur رافد quatre-quatre يضرب بها صاحبه normal. بعد الهنوده تطوروا، عبالك الهنوده شي يديروا؟ عبالك الهنوده تلموا الحب عندهم بزاف، كما شاروخان راه يبكي من 98. انا jamais داروا مهند اطردك بونكا ولا كريسه واحد غير يبكي حبيبتي قلت عليك تروحيش ما تبكي. بعد الهنوده طوروا، غادي نلعب لكم histoire تاع الهنوده، غادي نهضر بالهنديه و même temps نترجم بالعربية، كم تشوفوا زي الوان يهضروا بالهنديه و même temps يترجموا لك من تحت. الحاجة الاولى شي يديروا لك؟ يديروا لك باللي الشير قليل مقلة ما عندهاش، والشيره vrai عندهم دراهم، عندهم قصورات وكل شيء، سما الشير باش يدي الشيره اللي قال يضرب بالهند complet. على بالك ملي يبدا الفيلم تقش طبع تقش طع طع. هنا شي يديروا باللي الشير عرقان النيف كثر من تاعي، دوك كروشي تاع اللحم. وعند القصة تاع الشيره دايرين جوج فوادره واقفين زعما يعسوا على حتى الشير يدخل عرقان، حتى يشوفوا هذوك زوج الاخر يقول صاحبه يقول له داكي كاسكالي قالي قادي زعما شكون هذا؟ الاخر يقول له جوني قالي قادي زعما ما شفتهش. بعد شرونا l'acteur الصفعه جايبها من زيراردا. ويضربه في بومرداس. l'acteur يدخل هنا يعطونا واحد l'image، l'acteur غادي كي يدخل غادي يديرونا باللي الشيره في الزجاجة تماكي وتغني تولي سيليكو دالي سالولا. غادي هي تنخلع غادي في المراية تعكس لها الشير حتى تدور له تاكي كاش كالي كالي كادبو زعما انت مين دخلت حتى هو يشوف فيها يدير لها تاكي كاش كالي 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 كالي. هنا يقولها نعقل لك ملي كنتي صغيرة، هنا شوية صحاب يقول لها توكي كاس كالي كالي كادبو زعما بويا كان البارح جبناها بسيطة كانت فيه حلوة زعما ما ديناش كاليتا. ايوا يقول لها توكي زانغالي غالي غادي جو زانغالي غالي غادي صافي جو. وهنا شي يديروا لك؟ يديروا لك موسيقى fond ها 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 انت راك تفرج comment طاحت mais راك تسحف. هنا شي يديرونا؟ بوها هاود داير صلاي وهما ما يصلوش، هما يسمعوا البقرة دارت اي توضا وتكل على الله. هنا بوها راه هاود ما على بالهش كاين حتى يقولها داكي كاسكا اللي قالي قالي جو زعما نطيط اللي قهوة ولا الظلام شا كاين يقول لها بابي كاسكا اللي قالي قالي زعما درت رافي وما نوضنيش. هنا شي يخبطوك image عند بوشيره مع الشير، وعند بوشيره تكلم خطر طبع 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 بوس الفيل في عيني طبع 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 حتى يشوفها ينخلع حتى يقول لها داكي زانغالي قالي قادقو. سيدي عرفوه القرية تعرفه السيرة في دارهم طريقه يقول له زوجي زانغالي قالي قادقو اليوم الشعر يطردك هذا. هنا شي يديروا لك؟ يقولوا لك l'image الفيلم بكري باللي بوشيره قتل لها امه noir et blanc. هنا الشير غادي يورونا جبت كابوس طبع شوف امك تغسل القش تغسل نشره ينشف توله وصلصه هذيك رايحة. هنا شي يوروا لك؟ يوروا لك واحد la scène الشيره تبغي توخر بوها باش صاصه تجي فيها. حتى يوخرها هي تجي في با اكي زكي يقول لي هنا غادي يطيح يموت. حتى الشيره تشوف في الشيره تقول له بابي. انا شو حاجة اللي تخلعني في الهنوده، شو هما راهم ثلاثة، الشير الشيره وبوها. la police شكون قال لهم؟ عبالك هو صاي بوها مات. عبالك شو يديروا لك؟ يطلعوا لك générique يخبطوا غير كاد صغير شيره مع شي كليب تخرج لها مشجع ساقيس انا كولا. اي هو النيف toujours croché كما تاعي. اي هو معاه كليب داقي لا لا لولا بويا ما طايح ما واش عليه. السلام عليكم الله يعطيكم الصحة. mais يقول لها je t'aime، هي تقول له moi aussi، parce que علاه النية le go. على بالكم قادر 5 سنين ما يقولها je t'aime بصح normal، parce que علاه صار قالها لها. حنا تاعنا اللي نقولها 5 كلايم نقسم لك بالله والله يجيب لي كاميو اللي يضربني ولا يقلع عليا ما الا نبغيك نموت عليك تقول لك انت كذاب مع الوالدين. على بالك بكري كان الحب، بكري كان الحب باش تقابل واحد اش يليق لك. بكري ما كانش كاين تليفون activé سوايع، هضره كذب وهضره صح. صح كذب كامل. بكري كانت غير البرية 12 على الليل بعد بسم الله الرحمن الرحيم ارفع قلمي، ارفع قلمي في الفم واكتب هذه رسالتي. اكتب هذه رسالتي الى عزيزتي par exemple شيماء. وبعدها باش يتعس شدير تخبط لها قلب صديق وقلب عوج فلاش دب زائد دب يساوي قصة حب. على بالك من بعدها باش تجي زعما طيحها غاية. واحد صاحبي كان حدايا كنا صغار، قلت له اعطيني حبه هكا نخرود لها الزليف ولا، قال لي عندي حبه en français بصح français بالشاقول. قلت له donnez-moi je suis là، donnez-moi je suis là. اي قال لي بدا، قلت له بستيلو. قال لي je te donne un sable je te donne le Sahara. قلت لها اعطيهاني بالعربية. قال لي لو كان جات حبه رملة تمثل الحب نعطيك الصحراء. قلت لها هذه اسمها جزيرة تاع بوك ولا كيفاش؟ وبعد الحب تبدل، الحب جماعة في الانترنت، طلق زينك يا راجل، طلقي زينك يا امراة، وراك يا البايره. على بالك انا الحاجة اللي تخلعني في الفيسبوك القاوريه تلقى شعرها صفر، عيني خضرين la taille شلاك، partager 20 commentaires زوج تاع j'aime. حنا تاعنا حاشاكم جزائرية غيسود لها الساعة تصور غير صبع حاشاكم. تصور غير صبع شلاك، partager 7000 commentaires 277 j'aime. les commentaires كي دايرين؟ les commentaires جاي صح صبار الله يبارك. عبالك فيسبوك le عبالك شو le profil خنشوش. عبالك انا هذيك اللي دايرة مازال ما تصورت ولا دايرة وضيقتك هذيك حبه بطاطا دايرة عينين. عبالك انا وحده قاعد نحكي معاها قالت لي صالي ça va، قلت لها ça va الحمد لله. قالت لي والله تعجبني قهوة كوستو، قلت لها بغاي، قلت لها الله يسلمك منه. بدينا في la numération générale. قالت لي شحال عندك من العام؟ قلت لها عندي 26. قالت لي الله يبارك ما تبانش عليك. قلت لها الله يحفظك. خرجت العلفه من جوجل. قلت لها بين سقسي شحال عندك من العام؟ قالت لي عندي 40. قلت لها ما تزيديش 20 شي ماروتي مشي خير. عبالك des fois واحد جداته ماتت، اي حط statut جداتي ماتت تصويرتها. عباك شي طاقه، طاقة غير وحده الله يرحمها وسع عليها 25 j'aime، زعما مليحه، مليحة كي ماتت. يعطيكم الصحه، ميرسي، ربي يخليكم. يعطيك الصحة سفيان، يعطيك الصحة صاحبي، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة.